النهارده في لبنان في محل camping، المفروض ان ضيفتنا النهارده تقدم كل المنتجات دي ولكن بشياكه وباناقه. يا جماعة نجمتنا النهارده وضيفتنا النجمة السورية ديما قندلفت. نورتينا يا ديما. منورة. اخبارك ايه؟ تمام الحمد لله. انتوا يعني جايبينك وضاحكين عليك ولا مفهمينك انت هتعملي ايه؟ هلا انا مبدئيا فهموني. فهموك. بس شكلك انت اللي حتضحك علي. والله انا ربنا يستر، انا بجهز نفسي انا كمان. خشي جهازي، اتفضلي، انا معاكي في ودنك مش هسيبك ابدا. يلا. أنا ديما قندلفت، بس اليوم أنا هنادي. bonsoir monsieur، بتحب ساعدك بشيء؟ أنت بتمثلي شيء؟ كل يوم بسمع نفس الموال. هي بتمثل. جابوني لهون لأني بشبهها. يعني اليوم خيم بأناقة. صورني مع النجمة. بتعرفها؟ ما بعرف. بشبهها؟ انت احلى منها. ميرسي، عيونك الحلوة. شوفني بس قرب شوف. حلوة؟ أنا أحلى. لمين مشبهني؟ بس قلي إن شاء الله ما تكون مشبهني وحدتها. ممثلة. شو اسمها؟ ما بعرف، بعرفها بباب الحارة. مزبوط، مثلت باب الحارة. تسلم لي، شو بتمثل هي؟ ممثلة بلا يا عم، مستحيل. بلا أنت ممثلة بباب الحارة؟ مو أنا، مو أنا، مو أنا. تفرجيني على XX منها؟ XX بس حبيت علي صح؟ الزرقاء ما سنة، صار لي سنة، سنة يوم إجازة ما بيعطوني. ليه؟ يوم قصاص؟ قرب لقلك، جرب. بتساعد اثنين زيادة؟ حسب أنت ومين، يعني إنه اثنين منك لا ما بيساعوا صراحة. أو خس شوية بقى يا عم. أو نحفلك شوي. فوت فوت لقلك. عن جد فوت. لك فوت شوي. بعدين بعدين هلا بلا. طب خلص هون بخبيك هون. شو جرب لك أنا ويني وينك؟ معلش معلش تزيحني شوي لهنيك. زيحني لهنيك للنص. تعال انت بقى جرب، انا دفيتها لك. تعال جرب، تعال جرب انت، انا دفيت لك اياها. يلا فوت. كثير حلوين هدول بالكيلو. هذا شو يعني بالكيلو؟ بكل جرام بدولار. يعني تنقي الاتقل تدفع اكثر، تنقي اخف تدفع. طب قد وزنه هيدا؟ هلا بدك تقيس بقى. لا ما بديش اقيس، بدي اشوف قديش وزنه بس بالاول. يعني بتعرف اول شيء قديش حقه؟ طب معك ميزان؟ لا ما معي. خد بقى. ها الفرق بيناتهم؟ ايه هيدا اتقل، هيدا اتقل. ها افردي ايدك الاثنين، غمضي عينيكي، غمضي عينيكي، افردي ايدك وخلي، ايوه ايوه كانك ميزان، اعملي ميزان. لا هاد هاد اتقل. ما عمل لك هذا اتقل. 785 جرام. شوف الكفوف وتعلم. هذا جاري، هذا جاري. الضحية اللي معانا دلوقتي طلع جار اليه، فما دام جاره هو عمال يقول لنا كل الاسرار. كف وقولي له تعطيك القياس المظبوط. طب معلش تورجيني ايدك بس لاعطيك القياس المظبوط. اليه حنوش. اسمك اليه حنوش. ايه. ساكن في سن الفيل. ساكن بسن الفيل؟ عندك 3 ولاد. متجوز عندك 3 اولاد. مش بتعرفيني انت محتاجه. انا؟ ليه بدي اعرفك؟ انا بقرا بالكف وبالعين. عندك بنت اسمها براء، بس ركز فيه، بس ورجيني لمعة عينك. اسمها راشيل. ايه مرتي شو اسمها؟ احنا مش عارفين معلومات كتير عن مراته. بتعرفيها؟ خليها تورجيني ايدها. قولي له مرات حضرتك اسمها سميرة. اسمك سميرة؟ لا. عندك 4 أولاد؟ 3. 3، وراشيل وحدة منه، ولانا، وبديع، وجورج، توني، أندري. حزرتي أندري. أندري. ما أنا بحزر دغري. جوزك معه فان أبيض؟ امبارح جوزك كذب عليكي، قال لك إنه هو شبعان على الغداء بس هو كان جوعان لأنه ما حب أكلك. اليوم هذا مش امبارح. اليوم. أنت عندك معملين. صح. بس انت هيحصل لك مشكلة مع جارك اسمه انت حيصير معك مشكلة مع جارك. اسمه ادمون. اسمه ادمون. بياخد مية زيادة من الخزان. هذا وسراق على فكرة، هذا جارك بيسرق مي كهرباء. العالم انا بصطفل فيها شغلي، اهم شيء شغلي. شغلك بالمعملين؟ معملين، هو المعملين حتى. حنا ابو نجم اللي تحت ده يعمل لك مشكلة. نجم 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 توني حناوي حنا حنا ابو نجم. ياي خد بقى حنا ابو نجم. حنا ابو نجم جاري هذا. شو بو؟ بتعرفه منيح؟ فلكن عندهم محل ما؟ صح. هيصير في تعاون بينكم، رح تتعاونوا مع بعض بالشغل بشكل او باخر، ما بعرف بده يبيعك بده تبيعه بدكم، ما بعرف من وراه رح تخسروا بعض، مو منكم منه، لان خلص الناس مخبايه بثيابها، شو بدك اقول لك؟ ايه لا كثير حلو عن جد، كثير حلو. ضيق شوي كأنه ضيق، بس نصحان عن آخر مرة شفتك فيها. وين شفتيني؟ هون. صح؟ زايد 12 كيلو. 12 كيلو؟ 12 كيلو عضل بقى. شو عم تاكل يا زلمة؟ عضل عضل 12 كيلو عضل. عضل؟ عم تاكل عضل؟ زيادة عضل. sorry مخي ما عم يجمع بشرفي، الي من 7 الصبح واقفة هون. والله ما عم صدق. شو ما عم تصدق؟ هلا هذا كله عضل؟ ايه كله يعني عضل. مبين عليك من هون بشوفك سمول، هيك بلش medium، هيك. على فكرة في منهم بيضحكوا بيقول لك waterproof waterproof، بينزل بالمي بيطلع مثل يعني شوف ها مثلا ها. لا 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 ما تحطيها ما تحطيها. بدي اورجيك شلون هيك. هلا شوف ها، ولا نقطة ولا نقطة، لا من جوا ولا من برا. تعال احكي لك قصتي. عود لك، عندك شيء؟ عود عود. بقول لك ما بدي اقعد انا، أنا شوي بقى. كان يا مكان بقديم الزمان. تفضل. كان في بنت صغيرة اسمها هنادي. اللي هي انت؟ اللي هي انا. كانت بالشغل وكانت غنية كتير، كانوا امها وابوها كتير اغنياء. فجأة بيخسروا اهلي كل مصرياتهم. صورة، أراضي. طيب شو بدك؟ خلص نسينا الموضوع. أهلي عم يشتغلوا بالأرض يلي كانت لإلنا، هلأ صاروا عم يشتغلوا فيها. تخيل يا أستاذ. تخيل. من ورا شو هذا؟ من ورا شو؟ أنا ما عاد عرفت وين بدي أروح، شو بدي أشتغل. جابوني على البشبه، هي الممثلة 200 دولار بالشهر من 7 الصبح لحد ما يسكر المحل 10، لحد ما يسكر المحل على 10. انت وين ساكنة؟ ماني ساكنة، أنا بنام هون. وين هون؟ هون بالمحل. أنا بنام بالكيس. بالكيس بنام، بالكيس كده محتارة، بدي بيعك إياه أو ما بدي بيعك إياه، لأنه زبالتك يا بأني كيس بدي نام. sorry عن جد sorry. اعطيني رقمك. لك كيف انت كشت؟ عن جد لا الي شغله. ايه انا بدي لك، بس بدي احكي معك الك. هون دق لي على المحل. 01 بتطلبني انا هنادي، قل لهم هنادي تشبه ديما. 01 500 500. بس مو يعني مو من خيمة لخي، انه من ساكن. هيك شو بك انت؟ رح تتعرفوا على ممثلة بالمستقبل القريب كتير، اسمها ديما اندلفت، ورجع رح تجيب لكم معها شيء حلو. اهرامات، اهرامات، ابو الهول، مصر، عمر. ده الجاسوس. ده الجاسوس اهو. بس في حدا عم يسرق لك مي من الخزان. هون بيو. بيو صح. عن جد شكرا، كلك ذوق. فكرة انت والله العظيم قلبه كبير، وقعدت تقولي ان انت غلبانه وبتنامي هنا في المحل، هو فعلا كان متضايق عشانك. يعني انا دلوقتي زعلان منك انت، ان هو فعلا بجد اتضايق. انا زعلانة من حالي والله. هيك صارت يعني؟ ايه بس هيك صارت؟ ايه بس هيك يعني لسه الدنيا بخير معناته. طبعا اكيد. عن جد شكرا كثير، ميرسي على قلبك الطيب. يعني انا شفتك بتبيعي بصراحة. لا بيع، ما بعرف، بعرف بيع كنت؟ يعني مثلا بنسبة 40%. انا احلى شيء انا بحب التعاطي مع الناس. في راجل تعاطف معاكي جدا لما عيطتي. هذا وجعني قلبي عليه، رح صير عليه. مثلتي عليه بهدلتيه. بس انبسطت لاني شفت اول شيء شيء كثير جديد، وثاني شيء ردود فعل الناس احيانا كثير بتكون حلوة. نورتينا النهارده يا ديما. ميرسي. ان شاء الله حلقة جامدة جدا وتعجب كل الناس ان شاء الله. بشكرك. يلا تصبحوا على خير. يلا بينا.